هذا يقول وضح لي كيف اسوي حركة الاكسبلور. يا كم وضحنا ويا كم شرحنا ويا كم تكلمنا بهذا الموضوع. حركة الاكسبلور اسهل من شرب الماء. كل اللي عليك السهم هذا الذي امامك تضغطه يطلعوا لك برامج سينما مدري ايش، تسحب لاخر شيء يطلع لنا 3 نقط سود والتطبيق لونه ازرق، غبوق فوق ابدا حبه. السهم هذا الزائد هذا الذي امامك تخبطه يطلع لك صح. القلب الابيض اذا انت ناقص حنان تضغطه يطلع احمر، كذا انت حنان فل. تجي لهنا في 3 نقاط سود، تضغط فوقها تسوي تعليق مثل عيونك الحلوه. خلاص كذا انت سويت حركه الاكسبلور. معقوله 3000 تعليق و500 رساله بالخاص ما مش عارفين كيف يعملوا حركه الاكسبلور. الذي يقول لك لي 10 سنوات في التيك توك ما اعرف اسوي حركه الاكسبلور، والذي يقول لك لي 20 سنه، والذي يقول لك لي 2 سنين، والذي يقول لك ما مش عارف كيف يسوي حركه الاكسبلور واحنا موجودين. التيك توك له 9 سنوات او 8 سنوات من يوم ما فتح، ويجي لك واحد يقول لك لي 20 سنه ما اعرف اسوي حركه الاكسبلور. اي استفسار اي حاجه اخوكم موجود.